الأسئلة. شو هالأسئلة؟ شو؟ ليش عم تضحك؟ والله ما في شيء، ما في شيء. مرحبا. أهلين. كيفك؟ الحمد لله. إن شاء الله بخير. بخير. تمام؟ تمام. يعني مروق أنت؟ مروق. مروق. طيب. بدي أسألك سؤال، إذا عرفت تجاوب عليه بتربح جايزة. ماشي. جاهز. جاهز أنت؟ جاهز. طيب السؤال الأول. جاهز؟ جاهز. أعلى قمة في العالم شو هي؟ أعلى قمة بالعالم؟ اللي بعده، اللي بعده، السؤال الثاني. أعطيك سؤال ثاني، تمام؟ ماشي. كم يبعد كوكب القمر عن الأرض؟ الله عليك، والله عندي. شو هالأسئلة؟ شو؟ شو بك؟ شو بك؟ ما في غيره؟ لا ما عندي غيره. ليش عم تضحك؟ والله ما في شيء، ما في شيء. تضحك علي مثلا؟ لا والله، لا والله ما بضحك. والله ما عرفت السؤال. طيب طيب. راي انت؟ راي. راي. الله عليك. طب مصري يا زلمه. طول بالك، ليش رح تعصب علينا يا زلمه؟ شباب شباب. ما عجبني السؤال كله. طيب بلا السؤال. الله عليك. ضحكت؟ خلاص يعطيك العافية. شوفي. تفضل تعال تعال. شو بك؟ تسألني أسئلة ماني عرفانها. طيب شوفك شوفك ركلي على الصيف. ايش دخل فيني إذا معصب أو لا؟ طيب طيب هدي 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 روق. هدي. تفضل. حك علي لا تواخذني. اعتذر منك. شبك شبك. طيب شبك انت؟ طول بالك. طول بالك خلص. مروق؟ مروق. اكيد؟ اكيد. لا تواخذني حقك علي. بدي اشوف ردة فعلك بس. تفضل. يعطيك العافية. اهلا وسهلا.